اهلا وسهلا، كي دايرين؟ بخير هانيين؟ اش اخباركم؟ نتمنى la vidéo تلقاكم في احسن الاحوال. كنقول الناس الخاص عندي مرحبا والف مرحبا، شكرا لكم ولهلا يخطيكم. تحية وتقدير الجيش علي وصال فيما كنتو. المهم اخوتي، راه بحال الحوله توقضات، راه بحال الحوله ولات قعدنا في القهاوي كيعيبوا على وصال. مشات لشي مناسبة تيقول قاعدة في وسط الرجال، وشفنا راه بحال الحوله فيما كانت شي قهوة ديال الرجال هي في وسطهم. كتسمعي الفيديو ديالها كله رجال اخوتي، كله رجال، لا حول ولا قوة الا بالله. انا بعدا ما تعطينيش راسي نقعد في وسط الرجال، وحق الله كنمشيو الكافيات هي كنمشيو، ولكن كتلقاي هنا حداك مراة، هنا شويه، ماشي باش تشوفيها تسمع كله، باش تسمعيها كرجل. عيني عارفين القهوة راه كلها خوتي رجال، هي بوحديتها راه بحال حوله اللي قاعدة في وسط الرجال ودايره فيديو على من فيديو. بقى لها غير فريطيطو اللي هو محمد الازرق اللي بعيد بعيد كل البعد صراحة، حتى قناته ما كيحطش فيها ولو كاع كيحط في قناته ما كيهضر مع حد، ما كيجبد حد، والسيدة خصها ضروري خاصها تخدم. المهم عباد الله، راه بحال حوله قالت لكم، جابت لكم اخر ما يكن في الاخبار ديال فريطيطو. اللي فريطيطو قال لك كتسميها بفريطيطو، لا حول ولا قوة الا بالله. انت كل لقيتي الحكام كاع ما تقعدي بعدا، كاع ما تقعدي في وسط داك القهوة، لان الهراج ديال الرجال هو اللي كيتسمع. هذه وحده كان عليك تحشمي على راسك، ولكن نتوما وجهكم قصديره وكتلوموا الناس اللي كيخجلوا من راسهم، بحال وصال، بحال عزيزه الحناجيه، فهمتوني؟ بنات الحاجة اللي كيحشموا لاله سعيدة، كلهم كيحشموا هادو الناس الكاميرا يشوفوا فيها. اش غادي نقول لك يا رابحه الحوله؟ اولا وثانيا اسمعي، وليتي منتشرة، لا انت البزول لا انت لا البزول ديالك، وليتو منتشرين في القهاوي صراحة. درتي الشوهه في راسك وهذه الحقيقة. ودابا جابك الله راكي كتقعدي في شي بلاصة اللي هي classe زعما، وكتقعدي وكتكمدي وتبقاي تقفزي زعما، كديري داكشي ديال بنات 16 عام ومصيبه الحرام. داكشي راه ما كيجيش معاك على القلده، راه ما كيجيش معاك لا من اللور لا من القدام، هذه حقيقة. المهم قالت لكم رابحه الحوله، جابت لكم اخر ما كاين في الاخبار ديال فريطيطو. اييه اخوتي، قال لك كيعمر واحد البلاصة في تطوان، هو واحد السيدة ماشي قالت لك مرتو، لا خوتي كتقول لكم هي ماشي مرتو، وكتقول لكم سطروا عليها زعما متاكدة من الخبر، تتقول لكم سطروا عليها. والخبر اخوتي هو واحد السيدة قال لك هي واحد خيتي زعما شي مراة ومحمد الازرق، وقال لكم محمد الازرق مشكل زعما ماشي normal، تيكون تيبان زعما كيبان بحال شابع هم، هي مشكل عندها. قالت لك هي مشكل كيدخل، قالت لك تيبان مشكل وكيدخل اخوتي. قالت لك المحكمة هو شي وحده، قال لك دغيا كيتسربى، دغيا قال لك الحال ديالو كيتسربى، قال لك ما تيحبسوه، ما تيقولوا وقف، ما تيقولوش ذنوبتك، ما والو، دغيا كيسربيوه وكيخرج. قال لك وهاد الايام ولا قال لك قاعد في تطوان على هاد المشاكل هادي، قال لك ما عرفتش هي شنو هاد المشكل. قال لك السيدة اللي كانت وسطها ما جابتهاش التبرقيقه هي هذيك، ولكن دابا تتناشد السيدة اللي جابت لها التبرقيقه على محمد الازرق اللي سماتو هي بالفريطيطو، راكم عارفين كتسميه بالفريطيطو. قالت لها تجيبي لنا التبرقيقه كاملة، تجيبي لنا التبرقيقه كاملة، جاسوسه ديال الباترونه. هذه هي الحقيقة، كتبينوا على حقيقتكم. ايوا انت هي ال réaction في ايامك فاش وطيتي الحاجة، فهمتي؟ هي ال réaction الهداويه، قلت لك البزول ديالك ولا منشور في القهاوي يعطيك الدل. هذه هي الحقيقة. واش غنتظروا منك؟ اش غنتظروا منك؟ اللي طلع القهاوي كاع طلع الطواليطات كتصوري مع واحد ما عباد الله ما غاديش يحيد لك حتى العطش، وحيدو غير مرتو بعدا اللي طلقاتو. اللي جاية انت دابا غتعطينا انت رايك في محمد الازرق، وبزاف عليك محمد الازرق، لاله سعيدة بزاف عليك، وراكي انت كخلا، وراكي انت كولتي لك محمد الازرق، انت صحابك باقا صغيرة ولا وصحابك انت راكي باقا مومو. اويلي استغفر الله، كنت زوجتي قراناتك على 17 عام بحال لياتك، كراه ولدك ولا بنتك ضربك بالطول. اللي قاعدة نشرنا البزول ديالك في القهاوي حدا الرجال، كتحشمي انت على عراضك اللي كتضربي في الناس. دابا انت كتحشمي على عراضك، ما كتخلي ما كتسمي هاد العائلة، بقات لك غير فريطيطو هو اللي بقى لك دابا في الحساب. وعا محمد الازرق سمح حتى في قناته سمح فيها، لان الناس دايرة في شغلهم. عبد السلام الخالق ماشي ديال اللعيب كاع، لاله سعيدة نفس الحالة. وانت مالكي ساليتي من كل شيء، من وصال، من علي، شديتي في ولاد المرحوم، شديتي في محمد علي وفي سعد، شديتي في مريم ومروه، مالكي كطاري بلا سلوى؟ شنو حارقك؟ اش عندك يا ودي يا بحال حوله؟ مالكي وليتي غير منشورة في القهاوي؟ مالكي وليتي منشورة غير في القهاوي؟ قلت لك البزول ديالك راه شوه في القهاوي تما، قسما بالله. وكنتي غير كتقعدي بعدا في شي كافي نسمعوا فيها غير الناس، ونسمعوا فيها العيالات، ونسمعوا فيها ما نسمعوش فيها الهراج. راكم عارفين اخوتي القهاوي اللي فيهم الهراج، تلقاي شي قهوة شعبية دخل حمارك كما تنقول، دخل مبارك بحمارك. فاش كتكون شي قهوة classe واخا تيكونوا الرجال كيهضروا بالاله. واخا تيكونوا فيها الرجال راه كيهضروا بنظام وكيهضروا مؤدبين، فهمتوني؟ هي داخله دابا غير شي قهوه، خصها مسكينه غير تقنت في وسط الرجال، لان كتحماق هي هذاك التقنات، بحال طلعت لكم للطواليت باش قميجو تبعها، فهمتونا خوتي؟ حنا شفناهم هي وقميجو في الطواليت، لان صحابها راه زعما قميجو دولة وفيه رايه. تلاقيتو والله العظيم الا تلاقيتو، هذه هي الصراحه، وهذاك هو سهمك فعلا، هذاك هو سهمك، لان تبع قميجو ولا هو تابعك. كون كان قميجو فيه الربح ما تطلقوش مرتو، كون كان كيحيد العطش، ها كيعرفك، كون كان تيحيد العطش ما تطلقوش الزرافه. ايوا هذه هي الصراحه. ولكن كون كنتي كان الخوخ يداوي داوي غا مخو، هذه اللي كنتي رابحه الحوله، البزول ديالك ولا منشور في القهاوي ديال الرجال صراحه، وكيعطيك راسك وتقعدي في وسط الرجال وديري فيديو على سيادك، وديري فيديو على سيادك، وكتهم خوتي فريطيتو، كتهمو قال كيدخل واحد البلاصه، قال لك ولا يوميا كيجي هو واحد السيدة ماشي مرتو، وكتقول لكم سطروا عليها، يعني راه عندها ما يثبت، سطروا عليها. كيدخل المحكمة قال لك، وكيدخل اخوتي بلا نوبه بلا هادي بلا هادي، دغيا كيدخل ديك السيدة ودغيا كيسربيوه وكيخرج، قال لك ضروري، وقال لكم مشكل شافتو. المهم قال لك عنده شي مشكل، وعلاش هذا المشكل؟ قال لك ما طرحوهناش في اليوتيوب، وما صحابنا شي، ما صحابنا شي. اي حاجة دابا دارتها سعيدة ولا وليداتها يجيو يستشروا معاك، راه بحال الحوله، راه بحال الحوله. انت ما لقيتيش الحل حتى لمخك، انت ما لقيتيش الحل حتى لراسك عباد الله، اللي عاد باغي انت بغيتي لاله سعيدة تشاركي معاه مشاكلها. ايوا واش غادي نقول لكم؟ قال لك الزنا خوتي كيحشم على زينه. انا شفت بزول ديالها منتشر في القهاوي كاع ديال الرجال، وكتنتقد لاله وصال، قالت لك اش داك العرس، اش داك العرس؟ قالت من الهوتيل، من الهوتيل. قالك على الماكلة بزاف عليك، الا بساط شبعتهم وصال، ولا الدجاج محمر شبعته وصال، ولا كل الفلو شابعه وصال. ومن وصال تعلمتوا يا هداوه يا بني عرا، من وصال ولا من وصال ولا طعيمكم طعيم، واخا طعيمكم ما وصلش لعائلة الازرق. هذه الصراحة كنتو كديروا شي فلو، كنتو كديروا شي دجاج مدغمر، ولكن وصل عمرنا حنا ما شفنا حطت لنا جوج دجاجات. واخوتي هذه صراحة اللي حطها لكم شلقامو، فهمتيني؟ وقالت لك داك العرس اخوتي لا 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 تدير فمها، لا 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 ماشي عرس، لان ماشي مستواك، ما تقدوش على داك الشيء. قالت داك الشيء كله خوتاتي دارت السيد حضرات له وصال، قالت لك لا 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 ماشي عرس. قالت العرس كاع اللي كتكون فيه الشيخه، حنا ما عندناش العرس بزاف عليك، والهلا يحييك، والعروسات معروفين من زمان يا رحمن، الا ما كانوش الشيخات في العراسات ما كيتسماش عندنا عرس. وهذه هي الصراحة خوتي، العراسات دائما الناس الابهه والناس ال classe هما اللي كيديروا هكا. ايوا الناس ضرب شلق بحال شلقام، وراكم شفتوا العرس، راكم شفتوا جايبين جوج جويقيه كيغنيو. ايوا هي ولات شيخه عند شلقام، وهي ولات شيخه، وقالت لك العرس اللي تيكونوا فيه الشيخات ماشي عرس. دابا داك العرس كله ضربته السيد في ال zéro، اللي تبارك الله كله فخامة كله اسطوري، زعما صراحة في لا طعيم ولا كلشي ولا ابها ولا ال classe ولا لا وصل، كي تبارك الله غير دياموندا في وسط داك العرس بالخزي. وهذه الصراحة اجي يا بحال الحوله، وانت وليتي شيخه عند شلقامو، شلقامو بناتو ومرتو وولادو وكلشي قاعد، يا انت وليتي شيخه حدا الجويقيه، عييتي ما تنيشي وعييتي ما تشيري لمول الكاسكيطه، راجلك زعما ميسيان، عيتي ما تشيري له ما قدرش يجي توقف حتى حداك لانك مشوهة مشوهة. هذه هي الصراحة، عييتي ما تشقلبي في عينيك، عييتي حيدتي النضاضر وشقلبتي في عينيك، وحتى حاجة ما ديتيها في الاخر، ديتي تسهيطه على قلبك، ديتي تسهيطه يا ودي راه بحال الحوله اللي قالك جاية تدخل في المشاكل ديال محمد الازرقي. والله ينعلي ما يحشم، حلي بعدا مشاكلك السعايه، حلي مشاكلك بعدا، عاد شوفي لالاك وعاد شوفي سعيدة ووليداتها وعاد شوفي السي عبد الخالق. سالات اخوتي من العائلة كاملة دابا دارت عاوتاني الفريطيطو، دابا ولات حاطه عليه ودايره عباد الله اللي تبعوا محمد الازرق فين تيمشي، دايرة مرا كيف فين تيمشي محمد الازرق فين تيجي. قالت لك دابا كتناشد السيدة اللي كتبع محمد الازرق وكتقول لها خصك تجيب لي المعلومة صحيحه، والمهم وتقول لهم سطروا عليا بالله، سطروا على هادي بالله، هو هاد الايام مشكل وطلع له الدم وما كيصورش دابا مع عمو، علاش ما كيصورش في قناته، اشنو المشاكل اللي عندهم وما طرحوها لناش في اليوتيوب. ايوا ما سحبنا شي راه بحال الحوله، ما سحبناش. جيت سعيدة تقول لك باش كتغدى وباش كتعشى باش مرت السمسار تخدم. ايوا واش غادي نقول لك، الله يعطيكم غير العز والدل راكم عايشين فيه ديما، المسخه المعفينه. انت دايرة ستوريات في الطواد وكتقارني راسك بالعراسات، انت اللي بحال كاع ما يهضر، انت اللي بحال كاع ما خليتيها شوها متورخه، انت خدمتي الشيخه عند شلقامو وكتعاير.